هو خارج قال له محمد والغالي والداحة. ايوه اللي ياكم هذا الشيخ الراعي. ايوه هذا راعي من ذيك الحال. حق الله حق. قال ماني بداع ولا السماع الغنى واللي منه شاع عني في قطاع لا شقاع مقصود وكيف مردود ما كبير. وبدعي في انواع الغنى زادق ذي العود طاري ما بي طول الباع بالي الغنى عادي كود غير لا جابرني تلياع لما جا وقوف شهود. عمال المنفى من لو جاع شهيد الشعب مفقود واللي منه طاح بالارباع ما خان وعاطي مجهوده واستعر وعطش باط وجاع صابر حمان وبروده ذا كامل يمشي بالتساع الاخلاقات اللي نعود ونسعى وفي حلول الترقاع والله نتخموا في اللودو واحنا شعب تضحيات هذا ردوا فيه برود وتصميموا فيه لما مات دور يحقق مقصود. والله حق على غني حق مقصوده وهو الاستقلال مازال لا عطيه الحال اللي بدل مقصود ومازال على مقصود وجنود ومازال تعرف الاستفسال والشعب لها عاطي قود ولا هو قابل حالين قال فساق عن عادي سود ولا ارتزاق عنه ذا الحال بيه دور يكبر عوده يرد دعاية العود طلب والله عنه حاشا دلال بالعهد وخاين عهوده والله كاره عاد زقال اولاده زهدوا في جوده بالدم وزاهد في النضال وزهدوا في النضال ما هو حق المشهود 10 ما ذموها زين. والله عنه حاشا دلال بالعهد انه خان عهوده والله كاره عاد زقال اولاده زهدوا في جوده بالدم وزهدوا في النضال ما هو حق المشهود. احنا شعب عطى تضحيات هذا ردوا فيه برود وتصميمه فيه لما فات دوري حق مقصود. والله الله الله رعاك الله عاك بعد. الله ايه.